السلام عليكم ومرحبا بكم. مساء الخير، مساء الورد على أغلى وأحلى أميرات على قلبي. نتمنى تكونوا كاملة بخير وعلى خير إن شاء الله. جمعة مباركة إن شاء الله على الجميع. لهنا بالنسبة للجمعة نساش نذكروا بعضنا بقراءة سورة الكهف. ونبداو باذن الله في الفيديو تاع نهار اليوم اللي كان عباره على اللي كراب حلوين جايين بالشوكولا، يجيو بزاف بنان ومقادير بسيطه وموجوده في كل بيت. نتمنى ان شاء الله لا فيديو تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتوصلوها الى اكبر عدد من اللايكات. يلا درك ديروا لنا جيم وتخليو لنا تعليق تشجعوني به باه نقدر نكمل ندير لكم الوصفات اللي تبغوها، ولا اللي تحب وصفه ولا في خطرها وصفه تحط لي في التعليقات، وانا ان شاء الله راح نلبي لها الطلب تاعها. ودركا اللي شاف القناه تاعي لاول مره ما تنسوش نقولوا يا بوني ويفعل الجرس يصلكم كل ما هو جديد. نبداو باذن الله في الوصفه، وقبل ما نبداو ما ننساوش نصلي ونسلموا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو باذن الله في المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه انا كان عندي كاس ونص تاع فرينه مغربلين، ضفت لهم الرشه تاع الملح كما راكم تشوفوا معايا وكما راهم موضح في الفيديو. نزيد نضيف لهم 3 مغارف كبار تاع سكر، ونزيد نضيف لهم ملعقه صغيره تاع لافاني، نخلط كامل النواشف مع بعضها، نضيف لهم الملعقه الصغيره تاع لافاني، وبعدها نزيد نضيف 2 مغارف ونص تاع كاكاو. هنا اللي تحب جو فاني تخلي غير لافاني وتستغنى على الكاكاو، اللي تحب جو شوكولا تضيف الكاكاو. ولهنايا انا كانت عندي مغرفه ونص تاع زبده، كنت ذوبتها وخليتها تبرد باه نضيفها للخليط تاعنا تاع الكراب. هنا اللي ما عندهاش الزبده تقدر تستغنى عليها وتستبدلها بالزيت، دير 3 مغارف تاع زيت تعطيكم نفس النتيجه. هنا نخلط كامل المقادير كما راكم تشوفوا النواشف مع بعضها، نضيف الزبده تاعنا ونزيد نضيف البيض يكون بحراره الغرفه، وبعدها نضيف الحليب. انا لهنا بالنسبه للحليب لهنا كاس ونص تاع فرينه وزوج مغارف ونص تاع كاكاو، ورفد لي نص اطرا حليب. بعد ما ضفت الحليب لهنايا نخلطهم كامل بالبراميكسور، ونكونوا سخنا المقله تاعنا ولا الكريبيار تاعنا على نار تكون متوسطه، ونحط الكراب تاعنا يطيبوا. دوك تشوفوا الطريقه معايا.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ولهنا بعد ما وجدت الكريب تاعنا كما كنتو تشوفوا في لا فيديو، حشيتهم بشوكولا تارتيني، وبعدها درتهم تريونغل هكذا ولا شكل مثلث كما شفتوني طبقت معاكم في لا فيديو. وبعدها نزينها بخطوط تاع الشوكولا البيضاء والشوكولا السوداء. وكنت طلعت نص كاس شونتيي مع 4 كاس حليب، نطلعهم ونديرهم في لاباش ادو ونزين التزيين هذا البسيط. والتزيين يبقى اختياري، كل وحده واش تقدر تزينهم، كما تقدري تقدميهم هكذاك، كما تقدري ثاني تحشيهم غير بالمعجون. يجيو بزاف بزاف بنان. شاهدكم بنات في الجنة. ان شاء الله تجربوهم وتخليوا لي تعليقاتكم. نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم نال اعجابكم. لهنا ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم، الى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.